السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي، مرحبا بكم على قناتكم، قناة الربح من الإنترنت. باردون الدنيا دي زاد ان. اليوم غادي نحكيو على نحلو لو ماتش نتاع. المهم على نقصرو تقصيرة هكا على الماتش. الحاجة اللي نعرفوها حنا هي انو لا سيليكسيون تاعنا النيفو تاعها عارف بزاف على النيفو نتاع لا سيليكسيون ماروكان. الناس كانت دايره بلي الجيري غادي كي تدخل الفا دوميني. هادو لا ليست تاع لي جوار اللي راهم يلعبوا في ليكيب ناسيونال تاع الجيري اللي مشاركين في الشامبيون دي موند، اللي كي ندخلوا الماتش. كاع لي سيناريو كنا نتوقعوه، ما كناش نتوقعوا بلي مروك دير لينا اون لونغور دافونس اون فا سوفير كيما هكاك حتى لا ديرنيير مينوت هي وربحنا. سكيل فو روتونير سي كو كاين ان غون ديكالاج دو نيفو بين الجزائر والمغرب، على خاطرش جامي كان اون ايكيب هادي كريتيك ليكيب ماروكان. كان اون غروند ايكيب تدي ان نيكار كونسيكون وعندهم لي ريسورس وكان عندهم اون ايكيب زعما كونفيرمي. عمر ما يصرى لها الشيء اللي صرا المروك. دونك هنا حتى نفهموا بلي في هذا لو ماتش ماشي المنتخب المغربي اللي كان منتخب قوي، وانما المنتخب الجزائري هو اللي ظهر بمستوى ضعيف جدا في الشوط الاول. حنا هذا الكلام كي نقولوه ما نقولوش هكا زعما اون لونس با زعما دي بارول اون لير، حنا نجيبو البيان و لي بروف. دونك خوتي كاين واحد لي جيرور بيان سور بونور ان امبورت، كاين واحد لي جيرور كانوا دي جيرور انديفيديوال وكاع. حنا نهضروا على لي جيرور ماجور اللي دارهم لونترينور. اول غلطه دارها لونترينور شهي مين ما دخلش لو غارديان تيتولار تاع اسامه غضبان. الى فالي هو يكون لو تيتولار في لي كاج تاع الجيري. السيد داي لا ليغ دي شامبيون تاع لوروب مع فاردار سكوبيا. دونك سي ان تري غران غارديان وشتنا بار كي يدخل il a changé complètement le courant du match. لو جول كيبر اللي دخل في الاول جو بونس والله ما عقلت عليه مسكين، ما كانش بالك مليح ولا تبان لي بن مني. هذا غارديان تاع لمسيه جو بونس كو هذا ولا الاخر. المهم لا فالي فير تيتولاريزي ديريكتومون شكون؟ اسامه غضبان. سي ان تري غران غارديان و لونطام نتاع لا كومبيتيسيون توجور تكون اون لونطام واعره. وحنا ماناش ماشيين تما الشامبيون دي موند باش نجيريو لي ماتش باش ندو شامبيون دي موند. حنا on va faire une très bonne prestation و la première étape تاع la prestation هذه ça passe par une victoire على لو ماروك اللي هو متناولنا كان يعني صون هاو خليفة غضبان. هذا هو لو جول كيبر غارديان تيتولار كان دخل هذا. اثر لي غارديان الاخرين ولا الاخر اللي دخل الى انكيسي بالك واحد دي بوت بلا ما يرد، بلا ما يكون عنده كان اري ولا عنده اري واحد ولا هكا صدفه. هذه الغلطه الاولى نتاع لونتينور. الغلطه الزوجه تاع لونتينور ليكيب ما دخلتش في الماتش وداو علينا لي كار وصل حتى 7 بوان. لونترينور il n'a pas bougé la moindre ما دارش لو موندر جاست كونسيرنون راني باغي نحكي على لو طومور. ما دارش طومور. لا فالي ستوبي ليموراجي من وصلنا 3 4 بوان كانت تقدر تكوننا هذيك ليكار اللي داو علينا كان يقدر يكون ان ايكار فاتال وكنا نخسروا بارتيا وصاي وداعا شامبيون دي موند. دونك القراءة الزوجة هي كان يليق يدير طومور يكالمي
حتى لي جوار ماشي لي كاليتي فيزيك ولا تكنيك ولا تكتيك اللي كانوا تاكتيكمون فاهم كانوش ملاح، باسكو بانيكاو، باسكو لي ماروكان كيدخلوا ما كانوش نهضروا لا فيريتي، خدنا المغاربه نبغوهم ويبغونا نحكوا على الشعوب، مي الاخر خاطينا لا بوليتيك وكاع نحكوا نيشان. كانوا لي جوار كانوا سور شارجي، هما كانوا يلعبوا في ليطا ديسبري، راهم يلعبوا ماشي باش يلعبوا هوندبال، مي انما راهم يلعبوا باش يحروا الصحراء الغربيه. وندير حنا اللي رانا محتلين الصحراء الغربيه ولا مش عارف بروبليم هذاك اللي راه عندهم. المهم كانوا سور شارجي على ليكيب تاع الجزائر، دخلوا بهذيك لاراج بهذيك لا ارني، قدروا يديروا هذاك لو ديكالاج. حنا اون تري با في الماتش اكوز الحاجه الاولى اون نونكيسي بوكو دو بيت. الحاجه الزوجه الثانيه اللي خلاتهم يدوا لي كارشا هي يا خويا دون زان ماتش دو هاندبال tu rates 5 تاع لي بينالتي، 5 تاع لي بينالتي مزيان ربحنا، 5 تاع لي بينالتي 5 بينالتي، كان عندنا 7 تاع لي بينالتي راتينا 5. ايماجيني، الحمد لله خصنا نقولوا الحمد لله اللي ربحنا 5 تاع لي بينالتي. سما لي بوت اللي جبناهم كاع كانوا دون لو جو. هذا البارامتر الزواج اللي nous a الثالث اللي nous a empêché de faire une très bonne entame. الاول هو لا نون تيتولاريزاسيون تاع اسامه غضبان، وشتنا بار لا سويت كي دخل بدل الكورون تاع الماتش. الزوجه هي لونترينور طول باش يدير طومور. الثالثه هي ديانا لي بينالتي. اوترومون دي المغرب كانوا في المتناول تاعنا. وانا كي كنت نتفرج الماتش مالغري كان واحد قال لي برومي ميتون 7 بوينت، قلت له ودي كان كاع ليكار غادي يوصل 10 بوين، جو بونس ريالمون كو في التالي غادي نربحوهم. خاطر ايزون بيسي تيريبلومون في النيفو فيزيك، وهذاك هذيك لاباس تاع النيفو فيزيك تاع الفيزيك تاعهم سا نو لوغ بيرميترا جامي باش يربحوا ان ماتش في شامبيونا دو موند. هذيك ما كايناش عندك انت نيفو با سو لو بلان فيزيك، ما جامي ما دير اون بريستاسيون مليحه في شامبيونا دو موند. ودوك نشوفوا مع لي بورتوغي ولا لي اوروبيان يلعبوا فيزيك، جو بونس كو va ça va être pénible pour l'équipe de Maroc. غادي يخسروا بالك با موان دو 5 بوت. ميم كو انا نشوف بلي لي ماروكان تطوروا زعما وراهم يبروغريسيو بصح. دونك هذا هو حنايا سكيل فو فيغ في الماتش الجاي باش او موان اون فا فيغ زعما بريستاسيون شابه. ملي نتيتولاريزو الثاني نسيت هذه الخلفيين ضاربين تاعنا بالرياح وبركوس، سيرتو بركوس كان اوت يطير. مانيش فاهم انا علاش يطلع، وطلعت بغيت ارمي وتيري ماشي محطوطه في ماشي قران هذه كي تطلع تيري طومبوريزي يرد البالونه ولا ماشي اوبليجي تيري خويا ما تقلقش. ثاني كاين بارامتر اخر اللي مازال ما فهمتهاش انايا، لي جوار تاعنا في لي زاتاك تاعهم ما يدوش كاع الوقت اللازم فيت في طاك تشوف تيرا وتيرا الله لا، الفو بروندر سون طون كالمي روحك ولعب وشيرشي لا فاي و ايبويزي كيما هكا ايبويزي لادفيرسار. كي ايبويزي لادفيرسار او في دو طون دو ماتش راح تكون الصالح نتاع ليكيب تاعنا. دونك هذا تاني ان بارامتر اللي كان ما كاينش في ليكيب ناسيونال نتاعنا. دونك كوتي سكيل فو فير في الماتش هذا. اون بليس تاني كاين واحد اخرى لي بي دو ماغرب ما تلعب لهمش ديفونس بلان 6-0 اللي تلعب 3-3 ولا 4-2 ولا 5-1 فاهم، باسكو هما يعتمدوا على الفيفاسيتي وحنا ما عندناش هذوك القامات الطويله كيما لي زوروبيان كيما لي بولوني. شفنا لا بولون البارح مع لا تونيزي، لي بولوني بالغاباري والصحه تاعهم ربحوا لي تونيزيان، ماشي سو لو بلون تاكتيك ولا انما الاطوال وهذه هي اللي دارت لا ديفيرونس. دونك خوتي درك حنا دوزيام ماتش مع ليسلوند سي فري كانت اون تري غروند ايكيب، راه دروك شويه زعما تراجعوا بزاف في النيفو، كانوا وصلوا حتى داو اون ميداي دارجون في لي جوز اولمبيك في التاليه اللي قبلها 2006 2000 في 2000 في بالي 2016 2012
2012 داو اون ميداي دارجون في جوز اولمبيك جو بونس، خسروا مع فرنسا، مي تراجعوا من هذاك التاريخ دروك. بونس كو ليكيب تاعنا تقدر دير تكري اون سوربريز ولا هكا، دير ان بون ماتش، ميم يقدروا يربحوا ولا يديروا نير، كونديسيون يركزوا مليح، و تالونتير خصه يركز ويتيتولاريزي لي جوار اللي كيتيتولاريزاو، ماشي اوبليجي تدخل بركوس وبالرياح. هو كيقول ايوب عبدي هذاك وصادوق، هذاك صادوق تاني دار ان تري بون ماتش، صادوق وايوب عبدي. الفو تاني كجوا لي زال تاني، وسيرتو تيتولاريزي اسامه غضبان اخوتي. وحاجه اللي عجبتني لا سيرينيتي والكالم اللي عطاه مونتينر لي جوار نتاعنا. سينو انا جوبونس كو كان عندنا كان اطار نتاعنا كنا نخسروا لي ماتش هذاك، ما نكذبوش. لابورت تاع الان بورت كبيره في ليكيب ناسيونال تاعنا خوتي، ستا سيليكسيونال اللي كان حاكم تونس ومسار، وصل مع تونس حتى لديمي فينال تاع شامبيون دي موند اللي داروها في تونس، ماشي نابورت لوكي. جاب البليس حقا. شفتهم لعبوا تاني ماتش اميكان مع لا بولون، ماتش خسروه ب 2 بوان وماتش ربحناه ب 3 بوان ديكار في لا بولون. دونك كاين البوتونسيال ان شاء الله الرحمن الرحيم يفرحونا في هاد لا شامبيون دي موند، او موا يديروا اون بون بريستاسيون، و بوكوا با بالك يقدروا يفوتوا تا كار دو فينال ان شاء الله يا رب العالمين. دونك خوتي هذا هو لا فيديو تاع اليوم، تحليل الماتش نتاع لو ماروك الجيري، وان شاء الله ليكيب تاعنا الفا لقدام وتزيد دير تري بون بريستاسيون، انتصار اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.